في بالكم اللي التونسي يصرف أقل من 1% على الثقافة؟ في بالك؟ Ça veut dire 0,8%. كي نقول الثقافة ما نقول juste المسرح والرقص والموسيقى، نقول زاد الأفلام، نقول زاد الكتب، نقول زاد الشعر، نقول الرياضة، المعمار والفنون متاع المعمار، عندك زاد اللبسة، ال fashion، اللف، يعني ال packaging نتاع les produits en général، تنجم تكون ياغورتا كيما تنجم تكون حكه نتاع parfum، des gadgets تستعملهم في حياتك، وتنجم زاده تكون تابعه البحث العلمي. ما ننساوش اللي فما des CD تثقيفية وتعليمية، أبسط حاجة رياضيات حتى كش نوصلوا، وإلا الكتب نتاع صغار في المكتب، حتى كش نوصلوا الموسيقى وإلا 3D وإلا لغة أجنبية. هذه الكل sans oublier وين فما الإشهار، وين فما الترفيه. هال monde هذا الكل متاع الثقافة يضم 70,000 وظيفة مهددة، قاعدة تمثل 2% كهو، اللي هو شوية برشا، ويخليها تنجم تموت وتنعدم. وصارت une étude فرنساوية على تونس خاصة، جاو يلقاو اللي بالحق معناها normalement يدخل برشا فلوس القطاع السمعي والبصري والثقافي، ماهوش قاعد يصير هذايا، وهذايا يعطل صناعة الصورة، صناعة السينما، صناعة الموسيقى، صناعة المسرح، صناعة كل مجال تابع للثقافة على مدار السنة. هذايا مش معقول، وهذايا حاصل وناتج على برشا حاجات، وبالتالي المواطن له قاعد يتفرهد، ال créateur المبدع ماهوش قاعد يلقى في حضور على ابداعه، مثلا ديوان متاع شعر ولا أمسية شعرية ولا فيلم ولا مسرحية ولا عرض رقص. كذلك الرياضة، راهو مثلا انت كي تخرج produit كيما Star Wars، فيلم هذا، التوا المبيعات نتاع les gadgets واللبسه والحاجات، les sabres laser و les affiches، كل شيء، كل ما هو تابع، حتى الوتله و les villes اللي عاملينها كيما تاتوين باش العباد تمشي تعدي فيها سلاعه وتتفرهد مع les artistes اللي لابسين متقمصين الشخصيات وكالديكور هذاك الكل، وتشري حاجات، des gadgets تابعينه كتذكار. هذايا مثلا ما عندناش في تونس، يلزم يتخلق، خاطر هذايا يضمن للمواطن وين يمشي يتفرهد ولا للسائح كي يجينا من برا، وكيف كيف يضمن الفنان حقه باش يمارس خدمته في انواع اخرى متعدده خلافا على المسلسلات وعلى الافلام. والقطاع بالحق يستغيث، خاصة الصناعة السينمائية، حاجة مهمة برشا في حياتنا، يعني انت ما تنجمش تقعد ما تتفرجش ولا ما تقراش حاجة. ماذا بينا الكلنا كيما البلدان الاخرين عندنا ديزني لاند والا حاجات تشبه، ويكون عندنا حق ك artistes، معناها فنانين توانسة، في ممارسة هالانواع هذيا متاع الانشطة الثقافية، اللي هي كما قلت لكم تمثل 70,000 وظيفة على الأقل. تصوروا انتم قداش من بشر معناها يخدم في الخدمة الثقافية ومش قاعد يدخل في فلوس، وقداش من بشر فادد مش قاعد يوصل والا ينجم يمشي يتفرهد. ماذا بينا الدولة تتلفتلنا، ماذا بينا الوزارات تتلفتلنا. Partagez، عاونونا، ميرسي على الاخر.